يمكن تكون أختك ورا هذا الباب يا ريحان. أنا متأكد إذا قابلتي أختك اللي مفكرتيها متوفية رح تكوني أسعد وحدة بالعالم. يا رب تكون فعلاً هي. عم تدور على حدا؟ أنا عم دور على الأنسة كلثوم، ما بعرف إذا العنوان صح. أنت اسمك كلثوم؟ إيه أنا، تفضل. خير، أنا ما بعرفك. مين أنت؟ وليش عم تدور علي؟ من الآخر أنا ما بشتغل بالحرام، ماني بهالمجال هاد. أنا بكسب لقمتي بعرق جبيني. إذا حدا عطاك اسمي فبيكون عم يفتري علي لحتى ينزع لي سمعتي أكيد. أنا ما فيني أخدمك، فلاقي حدا غيري. وقفي لحظة، استني. لا أبداً مو هيك. ماني عرفان كيف بدي بلش حديثي معك. أنا أمير تارهون، وبعتقد إنك بتكوني أختها لمرتي. طبيعي إنك تتفاجئي. رح فوت بالموضوع دغري، برأيي ما في داعي للمقدمات. قلي من الآخر. أنا من فترة عرفت بالصدفة إنه أختها لمرتي يلي هي مفكرتها ميتة ممكن تكون عايشة، وحققت بالسيرة ووصلت لك. كل الأدلة اللي قدرت أجمعها وصلتني لعندك. أنا متأكد إنه أنتِ أختها لمرتي اللي اختفت من سنين. آه، من كل عقلك؟ أنا أختها لمرتك يلي اختفت؟ خلصت الفيلم تبعك؟ قلي أنت في شي بعقلك؟ لك شو هالتخريف اللي جاي تقلي إياه؟ ليك ماني حابة أغلط معك بالحكي أكتر، غلطان بالعنوان. استني بس ثانية، بس ثانية، الحق معك تنفعلي، اهدي واسمعي اللي عندي. ماني مضطرة، ليك أنا عيلتي كلهم ماتوا، ما بقي حدا، لا أخت ولا غيره. ارجع عدلك. آه؟ من فترة اجى لعندي واحد وقال لي نفس هذا التخبيص. لتكون من طرفه، يمكن قال لي هو محقق. ايه صح، أنا وصلت لك من الوثائق يلي هو جمعها، وما بظن إنه هو غلطان. أنت بتكوني سكوت، ولا حرف. اصحك، أنا ما بقى بدي أسمع ولا نص كلمة. أنت مين مفكر حالك يعني؟ آه؟ مين عطاك الحق لتتدخل بحياتي؟ امشي يلا، إذا ما مشيت رح أعمل لك مشكلة، فلا تعلق معي. بترجاكي اسمعيني لحظة، أنت فهمتيني غلط. صدقيني أنا ما بدي أزعجك أبداً، بدي إياكي تسمعيني وتعطيني فرصة. شوفي هاي الوثائق اللي معي، بلكي إذا شفتيها بتقتنعي. قلت لك روح ولا بقى ترجع لهون. عنيدة ما قبلت تسمعني حتى. كمان معها حق، جاي حدا غريب عم يدق باب بيتها وبيقول لها هذا الحكي، شو بدها تقول له يعني؟ طيب بلكي كانت مو هي، بس كمان مو معقول هي المعلومات اللي زبطت عليها بالصدفة. كل المعلومات والوثائق اللي عندي بتأكد إنه هي أختها لريحان، بس ما بعرف كيف بدي أقنعها تفتح لي المجال لحتى نتأكد. ما فيني أسأل ريحان على شيء، ما بعرف حاول أضغط عليها ولا أتركها. رح أجمع معلومات أكثر وأرجع لعندها.